بون سمعت بلي صرا اليوم ان اكسيدون في هذا الايروبور تاع الهند. دونك قلت نجي نشوف، خاصة كي عندي لا ميتيو لايف، لا ميتيو تاع الصح. ماذا بيا نشوف لا ميتيو سيغتينمون لعبت الدور في هذه القضية. دونك جيت نحط في هذا الايروبور باش نفهم كي دايره لا ميتيو تاع هاد البلاصه، تاع هاد المكان. نوريكم الخريطه هي هادي. لايروبور سمحوا لي باش نكون في او سي ال، هذا هو كاليكوت سموه. جاي في الهند، جاي على لاكوت شويه قريب البحر، بحر هنايا. هذه الضفه الغربيه تاع الهند مهوده كلفي، وهذه الضفه الغربيه تاعها. رانا جايين هنايا نيشان هكا، رانا جايين هكا باش نحطو في هاد لا بيست 10. فوالا غنعودو ل 2200 بيي ونعود نحط. ما على باليش شي الصعوبه تاع هذا المطار وتاع هاد لا ميتيو اللي كاينه اليوم. دونك راني جاي باش نسيها. ما كي تشوفوا عندنا الليميت تكون فوق 3600 بيي هنايا، ياك بلس 3600 بيي راك تشوف. هاد النقطة فيها اوتوماتيكمون لافيون تولي تقل ديكسيليراسيون، تولي تقل وحدها اوتوماتيكمون الغالونتي، تدخل في لو مود تاع لابروش. بصح لي بوسيبل كو غادي نبدا المود تاع لابروش شويه قريب على هاد النقطة، لاخاطرش راك تشوف عندي هنايا فوق 3600 ومسافة قصيرة من بعد موراها 2200. راني خايف بلي لو كان ما نغالونتيش قبل تكون عندي انرجي بزاف باش نهود منا لهنا في مسافه قصيره، باش نهود من 3600 2200 ونقص في لا فيتاس، راك فاهم؟ لاخاطرش راني رابيد بزاف في الدي يلق لي نقص لا فيتاس، بصح هي مشكله ما طيقش تنقص لا فيتاس وانت مهود. دونك تصيب روحك عالي بزاف على لا بيست. دونك غادي بروبابلومون شويه قبل نبدا نقص في لا فيتاس. هاو المطار غادي يخرج لك في او سي ال. دونك غادي نروحو اي ال اس 10 هذا. الخريطة هي هذه اي ال اس 10 زد. لا ميتيو تاع هذا المكان هذه نوريها لكم. لا ميتيو هي لا وراها في او سي ال هي هذه. نعاود نشارجي لاباج غير باش تكون عندي ميتيو التاليه نوريها لكم. هي لا لو فون 13 نو 280. غادي يجينا شويه فونتارير ياك. فيزيبيليتي 2000 متر ماشي بزاف، وكاين دي نيواج حتى ل 300 بيي، كاين الغيم حتى ل 300 بيي. بالك لا فيزيبيليتي ميم تكون في بعض الاحيان تكون قل من 2000 متر. دونك هنايا غادي نجيبوها اي افير تاع صحه، اي افير تاع صح. نقولك نشوف شحال باقي لا ديستانس هنايا. destination data وي يلقى ندخل l'information تاع destination. QNH قلنا la pression au niveau de la mer 1011, température قلنا 24. خصو le vent 293. ونستعملو ايربيس 320 هنايا. و لا ديسونت هنا غادي نجيبوها حتى شويه عاليه 250 بيي.
نجيبوها مينيموم تاع 250 بي. مانيش متيقن بلي على 250 بي غادي نشوفوا لا بيست بهاد لا ميتيو. لا فيتيس اللي حاسبها هنا هي 142 لا فيتيس دابروش، على اساس طياره العمره اليوم راه معمره بلي باساجي ومعمره بالفخات، بصح كاربيرون ما كاش بزاف، باقي 3500 كيلو راك تشوف هنايا. دونك وين رانا؟ بقانا ديما على البوان هاد النقطه هادي، غادي ناكتيفي لا فاز دابروش باش نقص، باش تبدا تنقص لا فيتاس. باقينا 26 مايل باش نوصلو، دونك ما خاصنيش نوصل ل 250 نو. راح تشوف راه يجيح شويه في الهبطه، علاش؟ باش لا فيتاس تطيح، باش ينقص لا فيتاس. راك تشوف راه غير تشوف كي يجيح فيها، راك تشوف 500 بي يود 500 بي مينوت غير في غدا. عندي اللوكالايزر، راني شويه بعيد، عندي اللوكالايزر هنايا. دونك لا عندي اللوكالايزر نديرها مود ابروش هكا يروح له. فوالا دو بيلوت اوتوماتيك، لوكالايزر قبضها راك تشوف. فوالا راني شويه عالي، بقى نعطيه شويه ايغو فخا هنايا لخاطر شتينو غادي يتمرد لي. فوالا نعطيه شويه ايغو فخا لخاطرش ما عادش كاع نهودو، كنبقاو كيما هكا. راك تشوف انا عاليين على الجلايد هنا، رانا فوقه. نورمالمون يقول لك مور دراج، يكتبها لك، بصح دي فوا يبقى يجيح وحتى تفرها فيك، حتى ملي تشوف راك في سيتوياسيون اللي راك عالي بزاف وقريب بزاف عاد باش يقيسها لك كيما هكا. فلابس 1. فوالا غادي ندخلو في الغيام تاع الصح هاد الخطره. راني نقدب في الجلايد من الفوق كيما راك تشوف. راك تشوف لو بلان ديسونت، لاكس دو بيس راني فيه، بصح البلان ديسونت راني فوقه وراه يهرب لي. اي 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 يهرب لي. مور دراك شنو غندير له؟ خرجت خاد اتيريساج من باب مور دراك باش نعطيه، باش نسمح له باش يتقل. دوك حاجه كيما راني جاي كيما هكا، راني عارف شصرا لهم هذوك صحاب الهند، راني عارف شصرا لهم اساسا كيما هكا، راني عارف شصرا. اوكي فريناج نديرو ميديوم، فريناج ميديوم. لي زاروف راهم خارجين، انا خرجوا في لي فولي. تخان داتريساج راه مهود. غادي نضيعه الجلايد. نزيد نخرج لي فولي، علاش؟ باش يطيح، باش لخطش لي فولي يسمحوا للطياره باش يخسروك البلان ديسونت لي فولي، فاهم؟ نعطيهم ماكسيموم كاع. فوالا فول. هادي اللي نشوف فيها، ونتمنى يقضبها. نتمنى يقضبها. رانا تقال وطايحين بالخف. نقولك حاجه، لهاد اللعيبات داروا لابروش كيما ندير فيها، راني فاهم علاش طفرت فيهم، منني نشوف فيها. وي ستوندار صح، التيتود ستوندار ما يقليش ستوندار. شحال قلنا كيو ان اش قلنا 1011 ياك 1011 في او سي ال. وي كونفيرمي. فوالا راه يولي يعني نقدر في الجلايد تاعي. هادي كاع ماشي ابروش اساسا كيما درتها، مانيش عاجبني الحال على بالك. ابروش كيما يقول لك هاي اند هوت، عالي بزاف و ترو رابيد. بروبابلومون هي اللي داروها كيما هكا تطفرت فيهم. بون راه جاي ندخل لي زيرو فران تو غادي يقول لي، غادي بروحها يقول لي بلي فوالا شوف، غادي يقول لي بدخلهم، ندخلوا لي زيرو فران. فوالا ارمي لا تشيك ليست كملت.
دونك نقص لو الشون هنايا راك تشوف نحل لا بيست هي لا رانا قابضين لاكس رانا قابضين لو بلان ديسونت رانا قابضين لا فيتاس رانا ستابيليزي في الحق راك تشوف راني سي كوا ديستانس 9.2 راني ستابيليزي زعما بون ماشي ابروش زعما ماشي شابه بزاف جوغي بريفيري خير من هكا بصح ماشي تاني كابروش تاع موت ولا حاجه على خاطرش 10 ميل نوتيك 18 كيلومتر ياك قبل لا بيست راني ديجا ستابيليزي موجود وكل شيء ما عندي ما ندير هذه خطره الاولى في حياتي اللي حطيتها هنا ما على باليش كي يدير هاد لايروبور ولا انا في البلان ديسونت اي حاجه اخرى هنايا نشوف راني ناسيك شي حاجه ولا لا كلشي راه مليح فوالا راديو التيمتر شعل شعلوا الضو هنايا كبر هادو هكا باش تشوفوهم لا بيست هي لا تشوفيها راني جاي لها اوكي قابضينها رانا غاية عندي 2200 بلو هنايا اي لو كان ما نتكش نحطو لا نعاود ندير لي غاز ونطلع ل 2200 بي رانا هذا الارتفاع ديريكت راديو التيمتر على السول هاي هود رانا في 1000 اوكي 1000 ما نشوفو والو على بالكم نقلع هذا باش نجي نشوف approaching 1-0 بدات الارتبان شويه نقول لك حاجه حشاها لي على بالك حشاها لي على بالك حشاها لي على بالك اليالاس معوج على بالك اليالاس معوج خرجنا على كوطي د لا بيست كان على بالي بلي ما فيهمش دي بيست باراليل شا صرا حما اوكي هادوك شويه فخام حامين شعل الفونتيلاتور تاع لي فران هاي لا تمبيراتور راهم قريب 500 دوغري حشاهالي اليالاس معوج سان ديفو كاين في اكسبلين سان ديفو اللي كاين دي فوا في اكسبلين ياك اي
فوالا نحبس هنايا. بون فوالا لابروش كانت شويه خشينه في البدايه، كي نجيو البدايه كانت شويه خشينه، جوغي فولي تكون ابروش شويه لا تبع لها هكا، بصح نجم نقول بلي اتان مايل كانت ابارتير دو تان مايل كانت مليحه، كلشي مقدور، تخان داتريساج خارج، لافيون ستابل وكلشي. لو بروبليم سي كو بروبليم تاع سيمولاتور، لاكس تاع الي ال اس كاع معوج كيما راكم شفتوا، قدرته لاست مينيت وصاي. تهلاو في روحكم ونشوفوا في ساعه زينه.